أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام بعد هذا الفاصل، ونبدأ بهذه القصيدة حماة الدين للشيخ العلامة الشيخ سيد محمد بن الشيخ سديال المعروف بسيدنا. رويدك إنني شبهت دارا على أمثالها تقف المهارة، تأمل صاحي هاتيك الروابي، فذاك التل أحسبه أنارا، وتان الرملتان هما ذواتا عليان وذا خط الشقارة. وإن تنشد رأيت بلا مثال جماهير الكناوين الكبارة، هنالك لا تدع منهن رسما بدا إلا مررت به مرارا. ولا تقبل لعين في رباها تصون دموعها إلا انهمارا، ودر بين الميامين العوالي فإن على معاهدها المدارا. إذا كنت الوفية فعلت هذا فراعيت الذمامة والجوارا، وإلا خلني وخلاك ذم فإن لدي أحداقا غزارا. وقدني من إعانتك انتظاري أنيا ريثما أبكي الديارا، فبلها اللوم ثم إليك عني، فلا ضررا أريد ولا ضرارا، ولا عار عليك فأنت مرء ترديت السكينة والوقارا. ولكن رجال الحب قوم تهيج ربى الديار لنا الدكارا، نرى كل الهوى حسنا علينا إذا ما الجاهلون رأوه عارا، وأحرار النفوس نذوب شوقا فنأتي كلما نأتي اضطرارا. من يأتي الأمور على اضطرار فليس كمثلي آتيها اختيارا، ترانا عاكفين على المغاني لفرط الشوق نندبها حيارا، أسارى لوعة وأسا ننادي وما يغني النداء عن الأسارى. ولو في المسلمين اليوم حر يفك الأسرى أو يحمي الذمارى، لفكوا دينهم وحموه مما أراد الكافرون به، لما أراد الكافرون به الصغارى. حماة الدين إن الدين صار أسيرا للصوص وللنصارى، فإن بادرتموه تداركوه وإلا يسبق السيف البدارة. بأن تستنصروا مولا نصيرا لمن والى ومن طلب انتصارا، مجيبا دعوة الداعي مجيرا من الأسواء كل من استجارا. وإن تستنفروا جمعا لهاما تغص به السباسب والصحارى، تمر على الأماعز والثنايا قنابله فتتركها غبارا. تنير ابد النعام بحافتيه وتعيا دون معظمه الحبارا، يلوح زهاؤه لك من بعيد كما رفع القساطيل الحرارا. تخال سلاحه شهبا تهاوى وتحسب ليله نقع المثارى، ولولا النقع إن يلمع بليل لصور ضوءه الليل النهارا. بكل طليعة شهباء تبدي إذا طلعت من الصدأ خضرارا، وتخفق فوقها بالنصر راي فتحسبها بها روضا أنارا. وفتيانا يرون الضيم صابا وطعم الموت خرطوما عقارا، أحب الملة البيضاء فكانوا عليها من مراودها غيارا. سطات فوق متني كل ساط قليل من ينال له عذارا، بما يحويه من وصف حميد على أحزان فارسه أغارا. وسلهبة مفاصلها ظماء قوائمها رواء لا تجارا، عليها من محاسنها شهود على أن لا تباع ولا تعارا. بأيديهم مذربة طوال تري الأقران أعمارا قصارا، وبيض مرهفات جردوها وردوها من العلق احمرارا. تفر الأهب قبل
الضرب عنها ولا عظم يفل لها غرارا. وكل أخي فمين أبا اعتدالا وتقويما عن الغرض زورارا. مسل كل شطيبة في المتن منه إلى تسديد شارته أشارا. حذاه بك الهلال موشحوه بك الجوزاء صوغا وازدهارا. بوش حبروه وأودعوه تصاويرا ترى فيها اعتبارا. من العدد الأولى آلى سماك بروح الله عيسى لن تبارا. تلظى النار في الكانون منه إذا ما صافح الزند الشفارا. وليس لناره شرر ترى ما به إلا الموقعة الحرارا. جموعا تنطح الأعداء جهرا فتتركهم جديسا أو وبارا. جموعا لا يقوم لها مناون ولا يخشى الصديق لها مغارا. تصوب على بلاد السلم غيثا وتوقد في بلاد الحرب نارا. بنصر الله واثقة يقينا فلا تدري من الخلق الحذارا. لها إعلاء كلمته مرام فلاغ من تروم ولا افتخارا. فمن يك هكذا يحيا حميدا ويستحلي بموطنه القرارا. ومن لا فالممات به جدير ولو للنار بعد الموت صارا. فيا للمسلمين لها أمورا لها الأكباد تنفطر فطارا. تهاونتم بموقعها وماء تهاونتم بها إلا اغترارا. لصوص لا تخاف البأس منكم ولا العقبى فترضى أن تدارا. ولا ينشو مقيم من أذاهم ولا ابن تنائي فاتخذ السفارا. ولا شيب عكوف في المصلى ولا عون النساء ولا العذارا. فبين الحي خيم ذا طلال تبوأ من فسيح الأرض دارا. بساحته محافل حافلات بأشياخ مهذبة طهارا. وكل فتى يجر الذيل تيها وتفتر الملاح له افترارا. إلى نسب لهم بلغوا ادعاء به أذواء حمارا أو نزارا. إلى أن يبصروا شعثا كساهم لباس الجوع والخوف اغبرارا. رعاء الشاء حقا من رآهم يقولهم الرعاء وما تمارا. هنالك لا ترى شيئا نفيسا ولا مستهجنا إلا موارا. ولم يكن قدر لمح الطرف إلا وقد سلبوا العمامة والخمارا. أجدكم بذا يرضى كريم وهل حر يطيق له اصطبارا. وروم عاينوا في الدين ضعفا فراموا كل ما راموا اختيارا. فإن أنتم سعيتم وانتدبتم برغم منهم ازدجارا. فألفوكم كما يبغون وإن أنتم تكاسلتم وخمتم برغم منكم ابتدروا ابتدارا. فألفوكم كما يبغون فوضى حيارا لا انتداب ولا انتمارا ولا ائتمارا. وما ظنوا لعظم جابروه كسارا بعد هيضته جبارا. وقالوا إن للفرس انتهازا وثاروا كي ينالوا منه ثارا. ولم أعرف وسوف ترون عما قليل ليل صبحكم استنارا. مهن حور المدامع عاطفات تغوص بها القراقير البحارا. إذا التفتت لجانبها تلافت حذار الموت لوحا أو دسارا. لئن كانت مراكبها المهاري وإن كانت مراودها القفارا. تلطمها العلوج على خدود كما كسى ألوانها الفزع اصفرارا.
يدرن لهم عيونا حائرات يفرق فيض عبرتها حورارا، فلا هم يرحمون لها بكاء ولا يخشون أن تجد اقتدارا. وحلوها خلاخل من قيود وقد كانت لجينا أو نضارا، وأغلالا بأجياد وأيد تعودت القلادة والسوارا. تكلفها بنات الروم قصرا بخدمتها رواحا وابتكارا، وكانت كلما مشت الهوينا لكسر البيت تنبهر بهارا. فيشددن الحبال بكل خصر رقيق الريط كان له إزارا، ويحملن الجذوع على رؤوس غدائرها تضل بها المدارا. وتكره للذي كانت تراه حلالا وهي طائعة شنارا. فيا للمسلمين لما دهاهم إلى كم لا ترد إليكم لا تردون الحوار. أجيبوا داعي المولى تعالى أو اعتذروا ولن تجدوا اعتذارا. أجيبوه بدنياكم تعزوا وتدخروا من الأجر الدخارا. فإحدى الحسنيين لكم أعدت حمالة قادر حاز اليسارا. إلى أن يقول فيها: وهذا ما أشرت به عليكم ولو لم تجعلوني مستشارا، فإن أنتم توليتم فحسبي وجاري الله نعم الله جارا. ومن يكن جاره المولى تعالى كفاه فلن يضام ولن يضارا. وربي شاهد وكفى شهيدا به أني دعوتكم جهارا. وكم من ناصح قبلي دعاكم جهارا بعدما يدعو سرارا. وكل حين يدعو لم يزدكم دوام دعائه إلا فرارا. فرب اغفر لنا ولوالدينا ومن جعلوا هداك لهم منارا، وزدنا ملة الإسلام عزا ولا تزد العدا إلا تبارا. إلى آل وصل على الذي حازت قريش بنسبته الزعامة والفخارا. إلى آل وصحب معه قاموا وساروا حيث قام وحيث سارا. خذوها من بنات الفكر بكرا تغير الغانيات ولن تغارا. لها عن رائد الأفهام خدر حماها قبل هذا أن تزارا. هذه إحدى أوابد هذا الشيخ التي تنبأ فيها بخطر الاستعمار وحذر الناس وأنذر ودعاهم إلى نصرة الدين. إخوتنا الأعزاء، إلى هذا الحد ينتهي هذا اللقاء بكم، وكل عام وأنتم بخير، وكل عيد وأنتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.